السلام عليكم. اليوم بعيدا عن الطبخ بغيتكم تفيدوني البنات، كل ما عنده شي افاده يفيدني بها الله يجازيكم بالخير. هاد المش انايا لقيتو كيلعبوا به الوليدات، مني سولتهم قالوا لي ماما ضربتها طوموبيل والوليدات جوج ماتوا خوتو حيت كيرضعوا، ما كياكلوش، وهذا هو اللي بقى حي كانوا يلعبوا به. خديته قلت لخويا سير جيبو ما تخليهش ليهم، خدناه ودابا ما بغيتش نضيعو البنات وفيدوني. انا دابا ما عرفتش ما نعطيه، درت لي غير هاد التقطيره خويتها، درت فيها حليب فيضتو درتو فيها، وبديت مرة مرة كنعطيه كيرضع غير شوية. ما اللي عنده شي افاده ولا شي حاجة يفيدني بها. كيبدا مسكين يغوت يبكي ولا ما عرفت شنو، كيبقى يزينن. كنبقى شاداه كنبقى نلعب ليه براسو عاد كيسكت. كنعطيه شوية مرة مرة، كنعطيه شوية ديال كنقطر ليه فريميجه غير ما مسكين باقي ما يقدش عليها، درتها ليه الساعة باقي ما قدش عليها. نحاول يمكن نخلطها ليه مع الحليب ولا ما عرفتش. اللي عنده شي افاده يفيدني بها الله يجازيكم بالخير، حيت انا ما عنديش هنايا ما نكذبش عليكم، عمرني ربيت شي مشيش ولا عرفت بحال هكا. اكثر صغيورين مازال في الزنقة كنعطيهم، نشري ليهم فريميجه، نشري ليهم ماكلتهم نعطيهم. اما دابا في هذا القد ما نكذبش عليكم ما بغيتوش يموت بحال خوتو، سمحوا لي بغيتوش يموت بحال خوتو. ودابا كنعطيه غير هادي كنقلبو بحال هكا، كنشدو كنبدا نرضع فيه، ما كنحل ليه فيمو حيت ما كيبغيش يحلو، كنحل ليه فيمو ونبدا نقطر ليه بشوي بشوي بهاد التقطيره. اللي عنده شي نصيحة يفيدني بها الله يجازيكم.